هذا العمل يمت إلى الواقع بكل صلة، وكل الخناقات اللي هتسمعوها من واقع الحياة اليومية. ما تفتكروش يا بنات إن الجواز راحة. عايز تقنعني إنك هتفضل كده بتحبني على طول؟ طبعا طول ما انت بتسمعي كلامي وبتعملي اللي بقولك عليه. حلو قوي. يعني حب مشروط؟ لا، مش ده الحب الحقيقي اللي أنا استحقه. لا لا لا، اهدي شوية بس، ده احنا لسه بنقول يا هادي. ما هو الجواب باين من عنوانه، وديك داخل عليا من أولها بتقولي تسمعي كلامي. هو أنا هتجوز عشان أعمل اللي نفسي فيه ولا عشان أنفذ أوامر حضرتك؟ ما تبقيش حساسة قوي كده امال. وبعدين خدي بالك، الدين بيقولك انك تسمعي كلامي. هو انا مش هبقى جوزك ولا ايه؟ طمنتني. وده اللي انت بقى فاهمه عن الجواز؟ بص، احنا خلينا على البر أحسن، وكل واحد يروح لحاله. لا لا لا، انت رايحة فين؟ تعالي بس. فكرك يا تامر احنا بنتجوز ليه؟ ده سؤال برضو؟ والله انا حاسس ان السؤال ده هياخدنا لخناقة. طب بجد بلاش هزار، ليه بنتجوز أصلا؟ اهي اصلا دي بداية الحكاية. احنا كجنس بشري محتاجين الجواز علشان نكتر ونستمر. يا تامر، أنا قصدي بعد تاني. شوف انت ايه اللي في بالك؟ ايه اللي جه في بالي؟ ما هو الجواز فعلا اصله استمرار النسل واعمار الارض. ما أنا فاهمة. أنا هقولك قصدي. لما جيت أتجوز كنت حاسة إن تأسيس أسرة مع شريك حياة وإنجاب أطفال يكونوا بذرة لمجتمع مش بيعاني زي مجتمعنا، باعتبار إن الأسرة لبنة المجتمع والكلام الكبير اللي كنا بناخده في ابتدائي ده. معاكي برضو، بس فين المشكلة؟ انا مش فاهم. المشكلة إني بحس إن كل واحد بيبقى داخل على الجواز بطموح وحلم مختلف عن التاني. عادي، المهم انهم يتلاقوا بعد كده، وكمان مش غلط انهم يكملوا حلم بعض. انت عارفة الازمة بتحصل امتى؟ أيوة، هو ده السؤال. لما كل واحد يعلق شرط تحقيق احلامه على التاني، فطبيعي انه يتصادم في الاخر. خصوصاً لما يكون في طرف أناني ومش شايف حلم وطموح التاني. بس خد بالك، ده بيحصل دايماً عشان إحنا ما بنتفقش على كل حاجة قبل ما نخطي خطوة الجواز. انا معاك ان ده سبب من الاسباب، بس برضو سقف الطموح العالي سبب كبير. ما هو بالعقل كده إحنا ممكن نتفق والظروف تتغير فنرجع نتفق تاني على حلم جديد. ده لو احنا بنتفق اصلا. المشكلة ان احنا بعد فترة من الجواز بناخد قرار ان احنا نختلف وما نتفقش ابدا. لا، ما هو مش قرار بمعنى قرار، هو حالة إحباط متبادلة يمكن بتيجي نتيجة لأننا مش عارفين نتفاهم أو ما بقيناش مديين الموضوع أهمية عشان نكمل مبسوطين. زي في البدايات مثلا، لما كنا مخطوبين كان هدفنا الوحيد إننا نكمل ومصرين إننا نرتبط ببعض مهما حصل. والله ممكن برضو، بس خدي بالك، الجيل الحالي ما بقاش كده. خوفهم من تكرار تجربة ابائهم خلتهم قاعدين لبعض على الوحدة، والفركشة ممكن تحصل بمنتهى السهولة، وإنهاء العلاقة عندهم ما بقاش فيه أسهل منه. وهنا الخطورة الحقيقية، مش بس في إحجام شباب كتير عن الجواز، ده كمان في نسبة الطلاق اللي بقت كارثية في أول سنتين جواز. عندك حق، ودي مشكلة عظمى لازم نحاول نحلها. لا، مش مصدقة نفسي. يعني النهاردة نحتفل بإننا اتفقنا ومش هنقول مفيش فايدة؟ بجد انت مفيش فايدة فيكي أبدا. هتفضلي دايما تنكشيني ومصرة تختمي الحلقة واحنا متخانقين وخلاص. طب العندي فيكي، المرة دي بقى هنتفق، لكن ما يمنعش ان خناقاتنا هتفضل مستمرة.